سلام حبوباتي، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. نقول لكم صحة فطوركم. جبت لكم مع ام شيشي، جبت لكم التحلية اللي دارت حاله في story، اللي عجبت بزاف المشتركين وكامل demandاوني، قالوا لي الوصفة ام شيشي. اليوم قلت لكم راني جبت لكم الوصفة بتشكيله اخرى بك، هذا مكان، والوصفه هي هي. المقادير تاعنا بسم الله، كل بيت فيها المقادير هذه: السكر وحليب وحبيبه تاع البيض. ما كاش بزاف فيها المقادير، سهلة مهله، تقدروا في رمشه عين وانتم درتوها. bon، بسم الله. هنا واش عندي؟ عندي كاس تاع الحليب، voilà، زوج مغارف كبار تاع السكر وزوج مغارف كبار تاع المايزينا، voilà، ونديروها حبيبه تاع البيض. هنا نبداو نخلطو مليح بال fouet تاعنا، نخلطوه كامل حتى يتجانس كامل المقادير هادو، ونديروها فوق النار. كي نديروها فوق النار شوفوا كيفاش تولينا. كي نكملوا نديرو مغرف تاع la vanille ونزيدو لها مغرف كبيرة تاع الزبدة باش تعطينا le goût هايل، voilà، باش نحينا ريحه البيض. اللي ما يحملش البيض نحينا هذيك la vanille البيض. من جهة اخرى اللي خلينا la crème الاولى تاعي تبرد لي، نجو لهنا la crème chantilly نطلعوها. لهنا عندي كاس تاع la crème chantilly بنص كاس تاع الحليب يكون بارد. لهنا كي نضمنوا بلي la crème chantilly تاعي بلي ما طلعت لي، نجيبوا الياغورت تاعنا اللي يكون زوج باطات تاع yaourt nature ولا فروماج. هذا نديرو عندنا زوج باطات، voilà، نديروهم ونخلطو كامل كي مليح، ومن بعد نبداو نجيبو la crème الاولى. فهموني البنات، الكريمة الاولى اللي كانت تبرد نعاودو نخلطوها مع la crème chantilly. طريقه سهلة مهلا، ركزوا بك مليح كيفاش الطريقة بك، هذا مكان. ونعمروها في la poche ونديروها لهنا. من جهة اخرى جبنا البسكويت تاعنا اللي كنا دقدقناه ولا هرسناه هكا، زوج مغارف تاع زبده، voilà، ونخلطو كامل المقادير ونعمرو les verrines تاعنا اللي كنا وجدناهم ووجدنا la crème تاعنا. يكون كل ساهل، يكون كل حاجة وجدوها، تكون حاجة منظمة وتخدموا في غرضكم وكامل، هذا مكان. انا البنات عبالكم شنو الساعة كنت نخدم فيها؟ 3 تاع الصباح وانا نخدم فيهم. هادو جاوني في راسي، قلت لي مالا ولا غنخدم منهم. كانوا جايين ضياف، مالا قلت ولا غنصور لكم. تشوفوا المرة اللي فاتت ما صورت لكمش parce que كانت ضيق الوقت وجاوني الضياف، تمتم درتها. هذه خاطر قلت لا غنصورها معاكم. لهنا عمرنا كامل البسكويت تاعنا، ومن بعد كنزيدو نعمرو الطبقة الثانية بالكريمه، والطبقة الثالثة نعمروها ب les fraises، coulis de fraises. اللي تحب تخدمو coulis de fraises ساهل، ديروا شوية تاع voilà، ديروا شوية تاع les fraises مع شوية تاع سكر ولا زوج مغارف وعلى حسب les fraises اللي عندكم، وديروا عصره تاع قارص وديروها في الفرن حتى تحرحر لكم مليح. كي تحبوا تميكسوها يا تخلوها غير هكا بالفرشيطه وخلوها تجي كيما راهي، واللي ما حبش تعيي روحها، راكم تعرفوا مع رمضان العيا وكامل، تشريها طالعه. voilà، كاين بزاف le goût. انا كيما راني وريت لكم هذيك la crème dessert، هادوك تحب ديرها choco، نديرو زوج باطات la crème dessert choco نديروهم في هذه الكريمة البيضاء. تحبوا تخلوها بيضاء او ديروها choco، اللي يحب بزاف اللي عشاق ال choco يديرها وتجيكم chocolat. voilà، لهنايا ندير تشكيله، هذا ما كان، زينتها هكذا بهذيك la fraise تاعنا، والثانية هكا خلطتها شوية مع هذيك la crème البيضاء مع ال fraise، جاتنا شغل marbrée. شوفوا كيفاش جاتنا، جات ما شاء الله. والتزيين حسب واش حبيتو نتوما تزينوها، حسب المقادير واش كان عندكم في البيت. انا درت لها شوية la fraise، درت لها لهنا شوية تاع ال pistache رشيتها، درت لها هذاك الديكور عيد سعيد، كانوا عندي انا شريتهم من العيد في الحقيقة، درتهم كتزيين. شوفوا شحال جاو شابين، تزيين رائع. نقول لكم يعطيكم الصحة اللي كامل عجبكم هذه التحلية، نقول لكم بقاو على خير وصحة فطوركم.